أرسله بالحق بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، كل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أوصيكم وإياي أولا بتقوى الله في السر والعلن. وبعد، سنتحدث في هذه الخطبة حول موضوع أهمية الإخلاص. إخوة الإيمان، أمر الله تعالى جميع الأمم بالإخلاص. قال تعالى: وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. والإخلاص مانع من تسلط الشيطان على العبد. قال تعالى عن إبليس: قال فبعزتك لأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين. والإخلاص مانع من الكيد، ويكون سببا في حفظ العبد عن العصيان والمكاره. قال تعالى: كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء إنه من عبادنا المخلصين. فقد ذكر الله تعالى هذا عن يوسف عليه السلام، وليس خاصا بسيدنا يوسف، بل هو عام لجميع المخلصين لله. ومن أهمية الإخلاص أن المخلص مجاب الدعوة. فقد ذكر النبي صلى الله عليه وسلم عن 3 نفر من بني إسرائيل أنهم خرجوا حتى أواهم المبيت إلى الغار، فدخلوه فسدت عليهم الصخرة من الجبل، فقالوا: إنه لا ينجيكم من هذه الصخرة إلا أن تدعوا الله بصالح أعمالكم. فقال كل واحد منهم يدعو الله: يا ربي، إن كنت فعلت هذا ابتغاء وجهك ففرج عنا ما نحن فيه من هذه الصخرة. فتوسل كل واحد منهم إلى الله تعالى بصالح عمله حتى انحدرت الصخرة وخرجوا يمشون. رواه البخاري ومسلم في صحيحيهما. إخوة الإيمان، ومن فضل النية الصالحة أنك لا تريد بعملك جزاء من العباد، لا تترقب منهم مدحا ولا تخشى منهم قدحا، وإنما نيتك لله، وأن تكون مخلصا لله، فلا ترجو من العباد شيئا. وإن الله عز وجل غني حميد، إذا أشرك العبد معه غيره تركه، وإن الله عز وجل غني حميد، إذا أشرك العبد معه غيره تركه. وإن الله عز وجل غني حميد، إذا أشرك العبد معه غيره تركه. وإن الله عز وجل غني حميد، إذا أشرك العبد معه غيره
قال النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث القدسي: قال الله عز وجل: أنا أغنى الشركاء عن الشرك، من عمل عملا أشرك معي غيري تركته وشركه. فالعمل الصالح وإن كان كثيرا يورد صاحبه المهالك مع فساد النية. والحديث المشهور عن أول من تسعر بهم النار الثلاثة: قارئ القرآن، المجاهد في سبيل الله، المتصدق. فهؤلاء الثلاثة عملوا أعمالا جليلة لكن نيتهم ما كانت سليمة. كانوا يرجون من العباد، واحد منهم يريد أن يقال قارئ القرآن، والثاني يريد أن يقال الشجاع، والثالث يريد أن يقال الجواد. فهؤلاء الثلاثة أول من تسعر بهم النار لأن نيتهم ما كانت سليمة وما كانت لله. وكذلك إذا كان العمل يسيرا وكانت النية سليمة يعطي الله الأجر ويضاعف في الأجر. مر رجل بغصن شجرة على ظهر الطريق فقال: والله لأنحين هذا عن المسلمين لا يؤذيهم، فأدخل الله الجنة. وكذلك مرت بغي من بغايا بني إسرائيل ورأت كلبا كاد يقتله العطش فسقته بموقها فغفر الله لها. فهذه الأعمال اليسيرة مع النية السليمة والإخلاص لله كانت الجزاء أكثر وأحسن مما كان يتمنى هذا العبد. إخوة الإيمان، فكلما عمل العبد عملا صالحا وأخفاه كان خيرا له وقرب العبد من ربه. قال تعالى: إن تبدوا الصدقات فنعما هي وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إخوة الإيمان، يظن بعض الناس أن الإخلاص مقصور على الصوم والصلاة والصدقة والحج، والأمر ليس كذلك، بل هو عام في جميع المعاملات والعبادات. ففي التجارة المعاملة في البيع والشراء بالصدق والأمانة عبادة، وكذلك زيارة الجيران والأقارب وصلة الأرحام، كل ذلك عبادة مع النية الصالحة. نسأل الله تعالى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم من أراد الإسلام والمسلمين بسوء فأشغله بنفسه واجعل كيده في نحره يا قوي يا عزيز. اللهم انصر المجاهدين في سبيلك في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في فلسطين.
اللهم كن لهم ناصرا ومعينا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم داوي جرحاهم، اللهم فك أسراهم، اللهم عليك بالأعداء اليهود الغاصبين المحتلين فإنهم لا يعجزونك. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر، اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم ادفع عنا الغلا والربا والوباء والزلازل والمحن. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا غيثا مغيثا مريئا مريعا نافعا غير ضار عاجلا غير آجل. اللهم اسق عبادك وبهائمك وانشر رحمتك وأحيي بلدك الميت. اللهم اسق عبادك وبهائمك وانشر رحمتك وأحيي بلدك الميت. اللهم أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. عباد الله، إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على حبيبك محمد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر صحابة نبيك أجمعين، وعنا معهم بعفوك وكرمك وجودك يا أكرم الأكرمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله يذكركم ودعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.